المؤمنون ويشفي صدور قوم المؤمنون بسم الله الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد سيف الله القاطع وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة بسم الله الله أكبر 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 الله الله زور عندنا عندنا الله زورة أرو زورة أرو زورة أرو زورة زورة أرو زورة أرو زورة زورة بولن কাটতে থাকেন আপনি আল্লাহ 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 আল্লাহ